السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محبي أثاث الثقة، مرحبا بكم معنا خوتنا من قناتكم على اليوتيوب، قناة أثاث الثقة، خوتنا أثاث الثقة القليعة، ومرحبا بكم معنا في محلكم، محل أثاث الثقة اللي رانا متواجدين دائما وأبدا بجوار مخبر تحليل الدم حي كركوبة القليعة ولاية بازا. رانا فاتحين 24 ساعة على 24 ساعة، رانا نستقبلوا كامل مكالماتكم 24 ساعة على 24 ساعة. خوتنا قرينا تعليقاتكم وطلبتوا منا كثيرا باش نجيبوا لكم une chambre à coucher بسعر مخفض. خوتنا اليوم باذن الله جبنا لكم une chambre à coucher l'affaire واسمها l'affaire 4. خوتنا la chambre l'affaire 4 راهي disponible هنا بمحل اثاث ثقة. خوتنا خدمة تاعها بزاف شابه، حاجة الله يبارك، مصنوعة كامل en bois rouge. خوتنا من عادتنا نقول لكم السعر تاع الغرفة ولا السعر تاع ال produit تاع المحل في نهاية الفيديو. اليوم باذن الله نقوله لكم في بداية الفيديو. علاه خوتنا؟ لماذا؟ لأنه السعر راهو في متناول الجميع، السعر راهو في متناول الجميع. باش يكون في علمكم أنه هذه الغرفة راهي تحت 10 ملايين. خوتنا السعر تاع الغرفة اللي نهار اليوم خوتنا راهو يدير ولا راه يدير عفوا 7 ملايين و800. نعم 7 ملايين و800 تشري une chambre à coucher من محل اثاث ثقة واسمها l'affaire quatre، فيها 3 portes coulissantes مصنوعة كامل en bois rouge. خوتنا شوفوا ال design تاعها بزاف شباب، حاجة الله يبارك. خوتنا هنا راهي بالشبيكه، حاجة ما شاء الله، حاجة الله يبارك، la finition دائما وابدا حاضره بقوة في المحل. خوتنا حاجة ما شاء الله، وشوفوا ال montant تاعها شحال عريضة هنا، مصنوعة كامل en bois rouge، حاجة ما شاء الله bien glissée. خوتنا كيما راكم تشوفوا يعني la porte تاعها تنفتح يعني facilement، حاجة ما شاء الله، حاجة الله يبارك. عندكم deux portes à panneaux كيما راكم تشوفوا، واحدة على اليمين وواحدة على اليسار، وعندكم une seule porte miroir في ال milieu. خوتنا كيما راكم تشوفوا la couleur تاعها اللي راهي في ال marron وراهي خوتنا بال flammé كيما راكم تشوفوا، حاجة الله يبارك. يعني la chambre تاعنا بزاف هايلة وخدمتها ما شاء الله. يعني هاد la chambre تاع واحد قيسو قيس روحو خوتنا، يعني قد حاله، حاجة ما شاء الله. كما قلنا لكم la finition نقربوا ليها باش نشوفوها خوتنا، شوفوا la finition تاع الغرفة تاعنا يعني تلمع، حاجة ما شاء الله، حاجة الله يبارك. même ال design تاعها هنا بزاف شباب خوتنا اللي طبع la chambre تاعنا، حاجة بسم الله ما شاء الله، كما نقولوا بسم الله ما شاء الله. خوتنا نروحوا نشوفوا لكم التقسيم الداخلي. عندكم 3 étagères plus le bas 4 étagères خوتنا اللي واسعة من الداخل وترفد خير وبركة. واش تشوفوا منا على اليمين automatiquement راح تشوفوه من هنا خوتنا على اليسار. عندكم 3 étagères كيما راكم تشوفوا خوتنا plus le bas 4 étagères، حاجة ما شاء الله. وشوفوا خوتنا بين l'étagère و l'étagère يعني كاين خير وبركة، ترفد الله يبارك بسم الله ما شاء الله، ترفد ما شاء الله. خوتنا هذا بالنسبة للابواب الجانبية. روحوا للباب الوسطى خوتنا، روحوا للباب الوسطى. شوفوا عندكم une seule étagère هنا، وعندكم espace pour la tringle خوتنا باش تحطوا les costumes تاعكم و les robes تاع نساكم. خوتنا بزاف شابه، شوفوا الراية تاعها الفوقه، حاجة ما شاء الله خوتنا، حاجة كما يقول لك بسم الله ما شاء الله. هذه هي la garde-robe تاع la chambre تاعنا، شوفوا منين يعني تنفتح وتغلق خوتنا، يعني حاجة ما شاء الله راهي en bois rouge، حاجة قوة. وكما قلنا لكم toujours ouverture facile. نروحوا le lit تاعها خوتنا، le lit تاعها automatiquement راهو standard 1 متر 90 على 1 متر 60، راه l'encadrement تاعو كامل en bois rouge بال capitonnage هنا خوتنا، ال capitonnage اللي راهو anti-tache، اي tache غير ب lingette وتتنحى. وشوفوا le petit dossier تاع le lit تاعنا راهو كامل en bois، l'encadrement كامل en bois rouge. هذا فيما يخص le lit تاعنا. نروحوا نشوفوا la table de nuit خوتنا. La table de nuit عندكم قاعدة زجاجيه بالبرونز من الفوق خوتنا، وعندكم deux tiroirs كيما راكم تشوفوا، رايه عادية كيما راكم تشوفوا، ouverture ما شاء الله يعني تخدم قوة، حاجة ما شاء الله. وعندكم la coiffeuse تاع la chambre تاعنا خوتنا اللي جاية ال miroir تاعها style plasma، حاجة ما شاء الله. عندكم toujours قاعدة زجاجيه بالبرونز، عندكم trois tiroirs خوتنا كالعادة، ouverture بسم الله ما شاء الله، يعني تفتح ويتغلق facilement، حاجة ما شاء الله. هذه هي la chambre l'affaire quatre خوتنا كما كنتوا شفتوها الان. والحاجة شابه انه فيها. trois modèles في la garde-robe خوتنا. كما شفتوا الان الموديل الاول، يعني الشكل الاول تاعها فيها ثلاث اشكال خوتنا. هذا الشكل الاول، نروح نشوفوا الشكل الثاني، يختلف فقط في ال design، يعني في الشبيكه هذه خوتنا وفي ال design تاع la garde-robe، ولكن يعني كل شيء يبقى هو هو، à part la garde-robe تتبدل غير في ال design خوتنا. شوفوا هذه بزاف شابه، حاجة ما شاء الله خوتنا، كلش كيف كيف، يعني même التصميم تاع le lit و la coiffeuse و les tables de nuit كيف كيف، تختلف فقط في la garde-robe تاعها اللي جاية ب style، يعني جاية في شكل اخر مغاير للشكل الاول. كذلك الشكل الثالث تاع la garde-robe تاعنا كذلك مغاير خوتنا، هنا راهو جاي في ال carré كيما راكم تشوفوا، يعني الشبيكه جاية في ال carré وفيها trois télé هنا الفوق و trois télé هنا لتحت بال flammé، حاجة ما شاء الله. ولكن le lit يبقى هو هو و les tables de nuit و la coiffeuse يبقاو هما هما خوتنا. كما قلنا لكم السعر تاع الغرفة راه يدير 7 ملايين و800 بالنقل المجاني عبر كامل ربوع الوطن. انت ولا انت اذا راكم intéressés وحابين تستفادوا من هذه الغرفة خوتنا l'affaire 4، ما عليكم غير تتواصلوا معنا عبر الارقام اللي راهم ظاهرين اسفل الشاشة خوتنا. ما تراطيوش، كما يقول لك يعني غرفة بسعر بزاف هايل خوتنا، يقدر يستفاد منه اي انسان. ما بقى لي نقول لكم تهلاو في روحكم، سلام.